تمام. والمونيتورنج بقى، انا ببدا ادي. انا دلوقتي عايز اتخيل الفورمولا هتبدا ازاي في المستشفى. احنا مثلا تخيل ان احنا في راوند، انا المفروض ان اللي بيحصل ايه، ان في راوند بتاع العنايه المركزه. الدكتور الراوند ده بيبقى فيه دكتور اخصائي الحاله، وممكن في التمريض، وممكن في اخصائي التغذيه. تمام. دي الراوند عباره عن احنا بنعدي على عيان عيان، نشوف الحاله بتاعته ايه ونبدا ناخد قرارات فيه. ففي الراوند ده بيبقى فيه اخصائي التغذيه. يبدا اخصائي التغذيه يقول لهم والله الحاله الفلانيه دي محتاجه الحاله الفلانيه دي محتاجه بارنتال، لازم ناخد بالنا من كذا وكذا، ونعمل ايه الفورمولا بتاعته، او نعمل المونيتورنج سيستم بتاعه. طيب فاحنا فرضنا ان احنا بنعمل راوند، وعلى اساس الاسسمنت اللي احنا عملناه بدا في حاله تقول والله الحاله دي ICU وهو كوماتوز، هو مش واعي، فبالتالي هو مش هيعرف ياكل عن طريق الفم، فبالتالي احنا محتاجين نديله حاجات عن طريق الرايل. هنديله اكل عن طريق الرايل، او هنركب له نازو جاستريك تيوب وهنديله اكل عن طريق الرايل. ركبنا الانبوبه وعملنا اكس راي، عملنا تشيك ان الانبوبه دي ركبت بشكل سليم، وهنبدا بقى نديله التغذيه، وعملنا تيست ان الدنيا تمام، وهنبدا بقى نديله التغذيه. بنبدا التغذيه ازاي؟ الجايد لاينز بتقول لك انت هتبدا بريت 20 مللي، وتتدرج كل 4 ساعات هتزود 10 مللي. يعني هتقول مثلا انا هعمل له فورمولا، الفورمولا دي هياخد 20 مللي في الساعه، كل ساعه هياخد 20 مللي. طب ال 20 مللي هياخدهم ازاي؟ هو المفروض احنا عندنا ان هو في المستشفيات احنا عندنا زي ما احنا قلنا الفورمولا دي نوعين. يا اما نوع فورمولا جايه جاهزه متعبيه متغلفه متظبطه، دي تتعلق للزبون زي المحاليل، زي المحاليل الورديه كده تتعلق، وايه، ونظبط الريت بتاعها، ويبدا الريت بتاعها يحصل له ان هو بينزل بشكل ثابت. طيب دي الفورمولا الجاهزه. احنا بنقول ان 90% من العيانين في مصر ما بيشوفوش فورمولا جاهزه، لان الفورمولا الجاهزه غاليه جدا، هنتكلم عنها دلوقتي قدام. طيب احنا بنمشي ازاي بالهوسبيتال ميد فورمولا، بالفورمولا بتاعه المستشفى. طيب الفورمولا بتاعه المستشفى دي آه بتبقى جايه في كوبايات زي ما احنا قلنا. طب نعمل ايه؟ احنا الرايل بيبقى طالع من بق العيان، بيجيبوا سرنجه 50 سم، السرنجه الكبيره 50، ويقوموا شايلين مكبس السرنجه، فبتبقى عامله زي القمع. يعني بتبقى عامله كده، هو في مكبس اللي هو بيدي حقنه ده بنشيله، فبيبقى عامل زي القمع كده، اللي هو بيبقى في طرف هنا عريض وفي بسبوس بقى او ايه، الطرف السرنجه بندخله جوه الرايل. تمام. بعد كده بنبدا نصب الكوبايه في السرنجه ال 50 مللي. حلو كده. طيب زي ما احنا قلنا المفروض ان انا ببدا بريت 20 وبعلي كل 4 ساعات في حدود من 10 ل 25. طيب ده للاسف هيبقى صعب التطبيق في مصر. ليه؟ لان انا مش صعب ان اقول التمريض يا تمريض كل 4 ساعات هتدي ريت شكل. هو التمريض مسحول في كذا حاجه فمش هيعبرك، يعني هو مش ممكن ما يستجبش. تمام. او هو يكون مشغول، او هو يسقط. فبالتالي بنعمل ايه؟ خلاص احنا اول يوم هنمشي بريت 25 مللي في الساعه. تمام. طيب مشينا 25، تاني يوم هتعلينا 50 مللي في الساعه. فهو بيعمل ادمنستريشن كل ساعه. هو مش 50 مللي فهو بياخد انفيوجن، يعني مش 50 مللي في الساعه فهو قاعد البتاع متعلق وعمال يمشي 50 مللي لوحده. لا، ده انا كل ساعه هاجي اسحب 50 مللي واديهم في الرايل، يا اما عن طريق الكوبايه كده، تمام، في السرنجه، او ممكن اسحب بالسرنجه ال 50 عادي من الكوبايه واديهم اديهم في الرايل. يعني دي طريقه ودي طريقه، يا اما بحول السرنجه نفسها القمع، يا اما بسحب بالسرنجه ال 50 وادي في الرايل على طول. كل ساعه هديله جرعه، كل ساعه هديله جرعه، سواء بقى 20 50 75 زي ما انا معلي. ابدا بريت قليل وابدا اعلي اعلي لحد ما اوصل للتارجت بتاعي، مثلا 100 مللي 200 مللي 250 مللي في الساعه، زي ما تيجي، زي ما انا عايز بقى. تمام. فهو ده الشكل اللي بيمشوا بيه في مصر، ده الشكل اللي احنا صح نطبقه في المستشفيات في مصر. تمام. ويبدا اثناء ما انا شغال بقيس تقبل الفورمولا. انا بديله الفورمولا، هل بيرجعها؟ هل بيحصل له اسهال؟ هل في GI تي ديسكومفورت؟ هل في مشاكل في الجهاز الهضمي؟ وهكذا. لو في مشاكل ابدا سواء اقلل الريت او ازود الريت، او اشوف بقى اعدل او اوقف بقى لو هو بيجيب كتير.
في الانترال ابدا اوقف. تمام، فده ايه شكل البدايه والتدرج. طيب لازم اقيس حاجه اسمها الجاستريك ريزيدوال فوليوم. يعني ايه الجاستريك ريزيدوال فوليوم؟ يعني كميه السوائل المتبقاه في المعده بعد ما وديت الفورمولا. يعني انا اديت الفورمولا، هاجي بعد 4 ساعات المفروض بدي فورمولا ثانيه او بدي جرعه ثانيه. قبل الجرعه الثانيه بقيس حاجه اسمها الجاستريك ريزيرف فوليوم. المفروض ان انا بقيس الجاستريك ريزيرف فوليوم كل 4 ساعات. بقيسها ازاي؟ عن طريق ان انا الرايل اهو خارج من بق العيان، بركب الرايل ده في حاجه اسمها كيس جمع بول. كيس جمع البول ده عباره عن انبوبه طويله وصاحب ليها كيس، والكيس اللي مصاحب ليها ده متدرج. تمام. فاقوم جايب كيس جمع البول اركبه لايه للانبوبه، وبعدين اقوم رامي كيس جمع البول جنب سرير العيان. فعن طريق فرق الضغط، يعني المفروض ان سرير العيان عالي والكيس جمع البول واطي، فعن طريق فرق الضغط ما بين النقطتين بتبدا السوائل تطلع من الجاستريك، من الجهاز الهضمي بتاع العيان، من الاستومك، تبدا تطلع في الانبوبه وتقع في مين؟ في كيس جمع البول. اسيبه كده نص ساعه ولا ساعه وابدا اقيس اشوف قد ايه سوائل لسه موجوده في المعده. تمام. فبالتالي المفروض ان الجاستريك ريزيرف فوليوم اقل من 500. لو اقل من 500 خلاص احنا بنكمل عادي. لو اكتر من 500، لو الجاستريك ريزيرف فوليوم ده اكتر من 500، ابدا اخد بعض البريكوشنز. يعني لو قسته ولقيته 250 في مرتين او 500 في مره، يعني انا المفروض كل 4 ساعات هعمل عمليه الايه؟ قياس الجاستريك ريزيرف فوليوم ده. الجاستريك ريزيرف فوليوم يعني كميه الفلويدز، كميه السوائل المتبقيه في المعده بعد اما 4 ساعات بعد ما المعده صرفت. فلو السوائل دي 500 في قياس واحد او 250 في قياسين ورا بعض، ساعتها هبدا اخد بعض البريكوشنز. البريكوشنز ايه؟ هبدا ارفع سرير العيان. يعني ظهر العيان، السرير بتاع المستشفى بيترفع، الظهر بتاعه بيترفع، فارفعه بزاويه 30 ل 45 درجه. كمان هبدا ادي حاجه اسمها برو كاينيتيك ايجنت، حاجه تحسن الجي اي تي موتيليتي، حاجه تحسن حركه الجهاز الهضمي، زي الموتينورم، مش عارف البريمبران، اللي هي الادويه اللي بتحسن، اللي بتستخدم للترجيع يعني من الاخر. تمام. طيب تالت حاجه، لو انت عندك اوبشن ان انت تخلي الانبوبه بدل ما هي داخله في الاستومك تخش في السمول انتستين، اعمل كده. لو مش هتعرف خلاص، لان مش كل الناس بتعرف تستخدمها، ان هي تركب الانبوبه في السمول انتستين. تمام كده. طيب. طيب هنشوف برضو الدايريه. الدايريه يعني كميه فوليوم كبير، يعني بيخرج كتير او بيخرج مرات كتير، يعني بيخش حمام مرات كتير او بيخرج كميات كبيره. الاثنين دول دايريه. فساعتها ممكن يكون الفورمولا، ممكن يكون في انفكشن، ممكن يكون في دواء معين هو بياخده، فتراجع الاسباب. شوف الاسباب الدايريه دي ايه. لو في دايريه، هل الفورمولا فيها مشكله؟ هل في انفكشن؟ هل في دواء معين بيعمل له المشكله دي؟ فلو في سبب معين شيل السبب. تمام. طيب. تاني مشكله لسه الامساك، الكونستيبيشن. الكونستيبيشن يعني ما بيخشش الحمام كتير، او كميات اللي بيخشها بيخرج كميات قليله. ده ممكن يكون نتيجه الجفاف. يعني معظم الناس اللي عندهم امساك لازم يشربوا، اول حاجه يدور عليها يشرب ميه كويسه، ويحاول يحرك شويه حركه الامعاء. ممكن يكون في اوبستراكشن، دي ممكن نعرفها عن طريق الاشعه. نعمل اشعه عشان نشوف لو في انسداد، ده ممكن يكون لا قدر الله في ورم ولا حاجه عامله انسداد. طيب برضه بنقيس مشكله الاسبيريشن. عشان المشكله بتاع الاسبيريشن زي ما احنا قلنا، ارفع راس السرير، ممكن تزق الانبوبه بدل ما هي في الجاستريك خليها في السمول انتستين، وبندي حاجه تحسن حركه الامعاء. اسبيريشن ده ممكن نقيسها عن طريق الاكس راي، يعني نعمل اشعه على الجهاز التنفسي، او بعض القياسات بقى اللي احنا بنقيسها. بنتابع برضه الفلويدز والالكترولايتس والسكر، الفيدنج سندروم. طيب يعني عشان نختصر كده، يبقى احنا بنبدا نحدد الفورمولا بتاعته، بنبدا نحدد الكالوريز، بنبدا نحدد الكربوهيدرات والبروتين وكل حاجه.
نبدا نشوف ايه الفورمولا بتاعت المستشفى عباره عن ايه. لو هي بالشكل ده، في بعض الحالات الفورمولا بتاعت المستشفى ما بتبقاش كافيه. فلو هي بالشكل ده ابدا احسب الكالوريز بتاعت الكلام ده. بعد ما احسب الكالوريز هشوف هل الكلام ده بيكافئ قد ايه من الاحتياج بتاع العيان. لو ده اقل من احتياج العيان هبدا ازود له من بره. ممكن ازود له في شكل مكملات زي الانشور، زي الجروس فورمولا، زي ايه بعض انواع الباودر فورمولا اللي بتدوب في لبن او ميه بتتاخد للعيان. فهو بدل ما هو بيبقى 3 وجبات هزود له في النص وجبات تانية عشان ازود الاحتياج. ما عنديش انشور، العيان فقير معهوش فلوس يجيب، ابدا ازود له بارنترال نيوتريشن، ممكن اعلق له محاليل. تمام. فهي دي فكره. يعني ساعات ده 1600 سعر، طب انا العيان بتاعي لو محتاج 2000 ولا 3000 ده مش هيكفيه، فهضطر ازود له من بره. لا اما ازودها انترال، لا اما ازودها بارنترال. تمام. طيب ابدا اخد الفورمولا، حددت التروث اوف ادمنستريشن، حددت الريكوايرمنت، بدات اظبط الفورمولا، شفت المستشفى تطلع ايه وانا كملت له الباقي. ابدا اظبط الريت زي ما احنا قلنا هنبدا بريت قليل ونبدا نزود بشكل تدريجي لحد ما يوصل للايه، للفول ريكوايرمنت بتاعه.